جميل، واهتمام باللغه حلو قوي، ومهما كنا ما بنستخدمهاش، يعني لو مثلا انا واحده ممكن ما بكونش بقدم حاجه باللغه الانجليزيه، لكن مهم برضو ان انا اكون على تواصل باللغه على طول عارفاها، لازم. ممكن حاجه بسيطه جدا، حتى لو حضرتك ما عندكيش وسيله ان انت تمارسي اللغه مع حد. عشان دي جمله بنقولها كلنا او معظمنا بيقولها، طب انا همارس انجليزي مع مين؟ ما فيش حد. هقول لحضرتك حاجه، وانت قاعده في اللوكيشن هنا على سبيل المثال في الاستوديو، خلي عينك تضرب في المكان حواليك كده وتعملي حاجه اسمها تفكري بالانجليزي. كل حاجه عينك تقع عليها قوليها في عقلك بالانجلش عشان المفردات تبقى حاضره. تيبل، ماوس، لامب، تشير، صوفا، كاوتش، اي حاجه تقع وانت ماشيه في الشارع وانت في البيت وانت في المطبخ وانت هنا وانت هنا وانت هنا، كل حاجه تقع انت بتعملي ايه؟ بتعملي ريفريشمنت للفوكاب في عقلك. ده هيخلي الناس اللي بتمارس لغه بشكل كبير يوصلوا لنقطه مهمه قوي، الا وهي ان لما اتكلم مع حد بالانجلش ما اجيبش الكلام في دماغي بالعربي وبعدين اترجمه في دماغي بالانجليزي وبعدين اطلعه على لساني. لا، انا هتكلم بطلاقه بقى فلوينتلي زي ما بتكلم عربي كده من غير ما افكر، لان الكلام اوريدي ايه؟ حاضر في ذهني. فحتى لو انا مش بمارس، لا مارس. شفت حوار مثلا او شفت فيديو صغير كده، موتيفيشن فيديو او حاجه كده جميله او فعاله، اقف قدام المرايه وقولها وراجعها. مارس اللغه مع نفسك، مش شرط يكون في حد بيمارس معاك. مش كل الناس اللي موجوده وما شاء الله ناجحه جدا في اللغه الانجليزيه في مصر وما شاء الله عددهم بيزيد هم اوريدي بيمارسوا مع حد، لا خالص. ابتدوا مع نفسهم، لان هم طالعين من نفس البيئه اللي حضرتك طالع منها. أيوة. هم طالعين في نفس البيئه المصريه العربيه اللي عشان امارس فيها الانجليزي مش بسهوله ان انا الاقي حد يمارس، بس هو اشتغل على نفسه ما وقفش. مهم قوي. بالظبط. كل حاجه في حياتنا مستاهله ان احنا نشتغل فيها على نفسنا عشان نوصل فيها. بالظبط كده. فده مهم جدا طبعا. بشكر طبعا الاستاذ حسام الدين حسين، المحاضر والمترجم للغه الانجليزيه. شرفتنا يا فندم. شكرا يا فندم، شكرا جزيلا لحضرتك.